يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. يا أيها الرسول في اللندن نجكونه في اللون القرآن يشونك شرايا في اللندن نجكونه يا أيها الرسول يا أنكم بارك الله قالني بارك لي أتني يا أيها الرسول يا أيها النبي أنتني يا محمد أما أقولني النبي كنتم قلي يا موسى يا إبراهيم يا سليمان يا داود كفارك أتني يا أيها النبي يا أيها الرسول الله نكلم كل رايا كن كان النبي مدرنا الله يا أيها الرسول يا أنكم باركوا بلغ ما أنزل إليك بلغ جميع ما أنزل إليك وقد كبيرا كان كتغنى سكينا لجمه ما سقمو شري ما كنو شري ما تعمل شري وقد كبيرا كان كتغنى أن سكينا لجمه من ربك إن أنجلان كمان نقوى هذا القرآن ما عرباني مغندي ما فوفو مغندي بمعنى ما كنو ننتي شري تورا نانا شري مصيبو نانا شري بولي نانا أشوكنا لجمه وإن لم تفعل يلا ما شوكنا لجمه أنا نايجو كياندي نايجو واحد فما بلغت رسالته أما كمان برا كياندي كوي ناتوجي بمعنى كتمان البعض ككتمان الكل كتمان البعض نافويغو مغندي نافويغو كو أيوة عندنا شو مغندي نكنا في ثم الله فرشوا كياندي ما خفوفو مغندي ما قطع ما خشري ما خكلوا الشري ما غيابوا الشري الله فارس أنت كان نشري أنت تامغ نشري أنت ياغو نشري أنا شو كونغ تيمغونغيا يعني أدنى الله فارنا تانغانا نونيا تانغانا فونا كلانا باتنا فونا ولدا باتنا كل كي أيغا ينقطع أتينا الله تياشر مكتانا كمان دين تانغا كن كانغا والله ياسمك من الناس الله ينتانغانا كل شرونغا كيغا ينقطع أتينا الله تياشر مكتانا كمان دين تانغا كمان تانغا يا كودو خاكون تانغا إن الله لا يهدي القوم الكافرين الله أنت شرون كم دنا كافر نجنيا الله كم تانغ كافر الله كم كم دا قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. أمنا عائشة أتشري بقناتي الله فارن دفوم مغندي أتكمن دقاريا الله فارن دفوم مغندي لا تكني دتيمون. نعم. قل يا أهل الكتاب أنت يا كتاب دنكو لست على شيء كنت هرباني كما كنت فوفو كما جلي دينا هرباني كنت دينا شو كما حتى تقيم التوراة والإنجيل ما كان التوراة كسبين بكت نقولنا تي نكيتنا تيمونا نخرا أدو إنجيل كلام ما كنا دبر شو جمانا كنت هرباني كما جلي دينا وما خنا فوق خنا كين كارجا كدي نا كين كارجا na khashigindi unjila kenda yanka ilaykum kataya min rabbikum ilaykum kataya min rabbikum nangiri khakam banya keni kitabundo khafaru shushwa kitabundo khafaru shu bimana khana kuituraga kan sigindi timonga kana tongondi tishwa kana tongondi kitabu kushwa kitabu beniga yanka nangiri khakam banya faru be Allah gadi khayi yani wala yajidanna ma funga jidindi katira funga daga de minu gelli yahude ni kude wana sarni kwa
unzila ilayka kenga yanka katanga kenga ben qur'an ke min rabbika nangiran kama mbange magade yahudi no wana sarni talla jidi tukhyanan fisikhen ta hundo ya dan ta kunga ko kufra do kafa ana qur'an ke ni talla jidi ni kenya ite to ni qur'an gira di talla jidi kenya na fala tasha ngam nabi ni me makasuno alal qawmil kafirina sharan kafirina makasuno nanti imoto ngondi tanga makasuno tiken na إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون إن الذين آمنوا شرونا نقطعون لتالله مؤمنين كن يغني أهل القرآن والذين هادوا أدو كبني غني يهوديين كن يعني أهل التوراة والسابئون أدو سابئين يعني أهل الدين الجديد دين كرما قمو أنتو سبع أولينيا أنا نيكي لدى أنغر ورانغر وكلتنا إنا قلت سبع أما رنتنا الله فرني مغل السابئين يونا كبا وادي كسمني دفا بني دين أنغر إيكي سبع كفارنا سبع adiki ne fa bani kilenga idi mo da sabi ile kwa na yahudiya kundo wanna shara kundo dina tan kafune kinani kunya sabi ile ne ku ha wanna shara adu nasara ni ama na toko kente fusilo amanu mu'min ngure mane musaddiq sirade kanga tongo di talla ma mu'min ngure futi kinyaya bo al yahuda awriyani tubanu inna hudna ilayhi اليهود أولياء توبانو أو تتوقع كسريني لا تتوقع كسرين تفوسرونه نصارى أولياء أنصار دين الله أهل الإنجيل أنصار دين الله أو تتوقع كسريني قد توقع تفوسرونه من آمن بالله كان فوسرون من آمن بالله سيرتك تقول دي تلاجة واليوم الآخر أنك تقول دي كوتا لغرينغ دي وأمل الصالح أنك تقول لي سرين دبر دي كان فوسرون سرين يا ngani nasara nya ngani yahudi nya ngani mu'mini nya golli nya di gollu ko de barde to ko keke golli nya de bariya sire de na ku de bari nan to ngondi talla nan to ngondi ko talla gare wa amila salia na golli sirun de bari min al faraid wan nawafil wal khairat fala khawfun alayhim anda kuma kan ko sire dum ko no warde yon kinga nani bakka ko tade igana ni kala grede kamnenti yawo wala hu ya januna ikra falla gare shinu yanti وكان يكلا الله تكلندي وكرف اللغدي الله تسنون لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل بني إسرائيل تقول القرآن نقولنا تنقتلوا تاني شكاية بني إسرائيل تنقتلوا تاني شكي بني إسرائيل كنت تقول كنيا نانتي بني إسرائيل تنقتلوا شكو التي لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل ودبنا سلكان كل لا يقتل ودرجة الله وأرسلنا إليهم رسلا ودفعين جل كاي كتيايو بني سلكان كوكو كاي كم سربرون يعني ليه كلما جاءهم رسول فارسون داري كتب بني سلكان كوكوا بما فاركدو فوغناري كتيا لا تهوى أنفسهم أدانتك دنيون كلنا نتان فريقا كذبوا فريقا دي غاراندياو إذا محمد غاراندي إذا إيسا غاراندي فريقا كذب وفريقا يقتلون فريقا يكون كريم ندواو إذا فريقا كريم ندوا إذا ذكره كريا إذا يحيى كريا إذا شايا كريا عنده فوق رقمك يوم يمكن أن ميدان كريم ميدان غاراندي نعم وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم
ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون وحسبوا يكون سما ألا تكون فتنة أو خرنا ألا تكون أو خرنا ألا تكونوا بالفتح بمعنى والدم نعم وحسبوا ألا تكون فتنة إذا سما إذا كفروا كبيا إذا قلوا برنا كبا إذا سما بونيفيا فتنة بمعنى شر إذا سما بونيفيا فأموا إفنكي وسموا ilungu bila igara gumbule me daga na botu nabillahi musa kiyenga ifinki ilungu summa taballahu alayhi allah da di tubu daga allah tina lome no ina me kari irome no ngana ka fondo lebundo tamundo bunnutu igane karni nabillahi musa agani yiran kullu nyana kundunanya naji ustilah siselefi yana ga kende barni keni tanyira wudu ni sel karmaki katanyere ke wudu nen chere tutelle aljanna bawo kunta tubi ni kama yakay tanyere wudu nen chere tubi ka tutelle aljanna shirobe ni ga to bire Allah bi tubu ya donc ifinkina lungu bire ga gumbulle men na igada boto tempalle nabilla musa gagiri turi sina do wala ni ngari illa tubi ni khadi thumma amu irinan finki khadi wasammu ilungu khadi diranga gada saya o ragana kai saya annabi ni ngani ragana kai ile finki na lungu khadi katiru foga daga finki na lungu minu gilliya wallahu basirun bima ya'malun Allah ni walla na tifo foswa ga kende barni kitaga ko kende barni jeli khairin tanana Allah itu aya khinayi fonta mukalla ya fonta sankuna la ya نعم لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار لقد كفر الذين يمن كسره كبنيتي بمعنى يعني إن الله هو المسيح ابن مريم كان يكون ملكيا يعني كان يكون ملكيا كنا تكي إيشان الله يمجاتي نالك يعني كان الله تكسره أنت وانا شارني يكون كله وانا شارني يكون نعم ملكيا يكون كنا تكي إيشان الله يمجاتي يعني إيشا كده كان مريم رمي الله يعني وقت مريم تقولنا قرآن نقولنا تنجي كده نحطها ما كنا تنجي كده دين نحط مريم تقولنا قرآن كنا نعم وقال المسيح إيشا كده يعني يا بني إسرائيل كمكو بني إسرائيل أتقولنا قرآن نقولنا تم نقتدو الشكوى يا بني إسرائيل اعبدوا الله قد الله بطولي ربي الله نينك كمانا وربكم آنا خاقا كمانا يعني فإني عبد ولست بإله نكن كم يا إيدي بتيفو فتينا بتيفو نكن كم يا قد الله يا بطو كم دري ديغام فنا دي إيشا غري دونا غدا كوكي كيفنا ديغام فنا أول كلمة قالها عيسى في المهدي إني عبد الله أتاني الكتاب وجعلني يعني نبيا عيسى غري أغا شاري شاخين غري وفي بونبونغا نانغري بيت اللحمي نانغا بيت المقدس أنت عيسى شاري بونغا شاري بيت اللحمي شاخين غري وفي بونبونغا أدا غتغنا بيت المقدس
يتبنى يا مريم يا أخت هارون لقد جئت شيئا فريا أنجن في قرارك تقول كوي أنجن رمي كتا كينن تمنا أتي أشارك ترننا نسمع أيوكاني كوا nanti kallimuhu kacebada ngana ka jaabi donc yi sagara jigam fana be ko aga denandu mulamburu kama kenya inni abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya isa de ke fana ko aga denandu mulamburu kama ya kubani gatiti inna allah huwa almasih ibn maryam qala almasih ya bani israil يعني اعبدوا الله ربي وربكم قد الله بوتو الله بيني كده كما اني يعني فاني عبد جايني كومينيا يا ولست بلا يجب بتي فويا قد الله يبوتو انه فينشاننا من يشرك بالله شريبن دا في لندن كفلا فقد حرم الله عليه الجنه فالنبي الله يسجد من حاجه قد يكون يشرون لنا شريبن دا في لندن كفلا الجنه حرمنا الجنة حرمه نعم وما واه أنت أخنقو أنت بتنقو الله غير نقو أندومي نقو النار جهنم بيلنا وما من أنصار دمان دانا سنتكتنا للظالمين تنوندانا وما للظالمين من أنصار دمان دانا تنوندانا من نيرة سلة جائزة أنت كل يفسر نقو دمان دانا تكتنا نعم لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا الله الواحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. لقد كفر الذين يمون كفره قالوا كبنيتي إن الله ننتي الله ثالث ثلاثة سكون سكان ديني ننتي الله ينونا مريم الله يا عيسى سكان ديني الله تكون كفره كوني نكنكو نستوريا ينكنديانكو يعقوبية كنت ابن الله ملكية كنت الله نستورية كنت ثالث ثلاثة يعقوبية إسرائيلية كنت ابن الله إسلامية كنت عبد الله ورسوله كنا نتومنكو إسلامية كنا نتومنكو نعم يعني لقد كفر الذين قالوا يعني إن الله ثالث ثلاثة وما من إله بتي كمن يشنتا إلا الله ما قنت الله إلا إله واحد ما قنت بتي فوبان بتي كمن يشنتا ما قنت بتي فوبان يبتي أيضا الله وإن لم ينتهوا أما يقولون يعني كتاب جانكوكو والنشارنكو إيجا مفتي بكا جامكو بيجي كونغو لا يمسن الذين كفروا منهم عذاب عليم والله yangan kate ni memene kubeni ga kafra ugilia yangan kate ni memene yangan kate kire mumandana gani la masanna alladhina kafar wallahi la angati la masanna azabun alimun yangan kate nga memen dini alladhina yamunga kafaru kubeni ga kafra minhum gillia la masanna azabun alimun yangan kate ni memene mumandana gani ana koni memene alladhina kafaru minhum kubeni ga kafra ugilia bawo mu'minin ya islamiyya ne kunna mu'minin ya kubeni gati isani abdullahi wa rasuluhu yangan kadente kummemene kubeni gati allah yani adu kubeni gati salisu salasa adu kubeni gati ibnullah yangan kadente kummemene ade mo manda naga ni yangan kadente na mina أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. من أنصار نعم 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 أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه
والله غفور رحيم. أفلا يتوبون يلا تشرو إن كنت توبني با إن تدو شاغنا كتلا با ويستغفرونه إن الله نياغا الجنوب خطريا يلي كوما انت كنقول لي دبرني با كان استفهام للتوبيخ بيقول دنكو إيه كاكو خطر خاكو توبني كتي خاكو الله يغني الجنوب خطريا كتي كان للتوبيخ نم بيقول بيقول دي ترين استفهام للتوبيخ نعم ويستغفرونه والله غفور رحيم الله نجنب من كفر دانا ناي توبان دانا رحيم الله نهنا ناي توبان نعم ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. ما المسيح ابن مريم عيسى ابن مريم فتفوف شوا إلا رسول من أنت فاريا دنيتا بتي كمان يسرو فاريناني كميناني قد خلت من قبل الرسل سأل عيسى ابن مريم قال فارجع عندنا كلي كان ده قد خلت من قبل الرسل فارجع عندنا عيسى كان عيسى قال وأمه ساقيك مريم صديقة تقول عندنا يا خريان مؤمن يا خريان تقول عندنا يا خريان الله ولي يا خريان ولي مريم ولي باو كل مؤمن ولي ها كل مؤمن ولي وليس يعني وليس كل ولي مؤمن ولي فقط مؤمنين أولياء الشيطان يمنوا ما كان يعترف أولياء الله يكون كل مؤمنين أما أولياء الشياطين كن فقط مؤمنين نعم كل ولي مؤمن كل مؤمن ولي وليس كل ولي مؤمن مريم الصديقة ثم دينا يقرنني مؤمن يقرنني كان إسادو ساغيتي شونا يأكلان طعاما إذا دنيا يغنو كغيرهما ويسجد تنغا دنيا ما هذا مرة منيانيا ملاك نوكي هذا مرة منيانيا إن دنيا يغنا خوي يسجد تنغا دنيا مودة انظر إن النبي أما فايبا كيف يمغو يعني يبين لهم الآيات وكو أي من بعدين الكتاب كانوا كوداناو ثم انظر سكان نفاي كدي أن يمغو يفكونا إذا سأجني بكرة تمونا كتجارنا إذا سأجني بكرة كندينا كتسانغونا إيوه سأجني بكرة يشرون كسأجني بكرة أنت كان بني ينبالي يلي نشرون كمان سأجني بكرة تموندو كندينا قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. قل محمد أتعبدون من دون الله ما كنا فنيا بتا الله وريا أما نكنا فنيا بتا كفيني الله يا لا يملك لكم ضرا أرانتا واتي يونتو نبكا كما أرانتا فقراء يونتو نبكا كما أرانتا تورا يونتو نبكا كما ولا نفعا أرانتا بنا وفتنو كتخيا أرانتا خيري فتنو كتخيا أرانتا منفع فتنو كتخيا كقول لك نرجع كذا بتا وهو الله والله الله هو السميع الله نمكاننا خديجان قانوننا العليم الله نتوانا خشون مونغون درسيننا كان كاو كينيا بتا كم كاو فو بتا فندي تورا مرانتي غانتي منفع مرانتي غانتي نعم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. يا أهل الكتاب يا كتاب جنكو بمعنى أهل الإنجيل
يراندو آل الإنجيل ناي يا إنجيل بمو يا والنصارى لا تغلو في دينكم كما كان برندانجي كدينا نغونا كداتي إيشان الله يا ولا الله سيكانديني ولا الله رميني كما كان برندانجي كدينا نغونا غير لاقي كداتنا توكيلو تومونتا نامباتنا ولا تتبعوا أهواء قوم كما توكيلو شرون يمكن نامباتنا أجاني خايم مانكوكو خايم مانكو بولكو كما كداتي يمكن نامباتنا ده قدلوا يكون مسانكو نانكشا من قبل شهادة القرآن نغاريني يعني شهادة إنجيل نغاريني شانكو كنيني وأدلوا كثيرا إذا سرقد خرجني غشانكو لدودو كتن ودلوا يشانكو عن سواء السبيل بس كلي تلمونتنا نعم يبغوا كلي تلمونتنا يعني كلي تلمونت خرجوا عن طريق الاستقامة والاعتدال إلى طريق الغواية والدلال يبقوا عن طريق الاستقامة والاعتدال إلى طريق الغواية والدلال أو صراحة نعم لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون لعن الذين كفروا يمولانجي يمكم كفرة وتلايا نان كفرة وتي الله كتابنا نان كفرة وتي الله فارغ محمد صلى الله عليه وسلم من بني إسرائيل قال بني إسرائيل كنا يلانجي على لسان داود نبي داود سنة كما نبي داود قد يلانجي يفنيا وعيسى بن مريم يلانجي عيسى بن مريم أغسنا كما عيسى قد يلانجي يفرنجي جنيا داود قد يلانجي يفنو عيسى قد يلانجي يفرنجي جنيا يفرنجي جنيا يقولون فرقنا نعم وعيسى بن مريم ذلك عندك لندن دي ورده من نسبب ننتي يغلانجي بما أساو بسبب ما أساو فون سبب نانغا جدال نمري خامن كوتا جدال لا شوغي نالا نمري خامن كوتا وكاميا غدي يعتدون يا دانتونيانيا فسخنتونيانيا كي كوتلا سبب نينا شرلانغانتو نعم كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون كانوا إن سبقان كوكونا لا يتناهون عن منكر فعلوه igani kapalle mongori iga golli khoninton debarni iga golli burun debarni intene kamana labi sama kanu yamalun fombono sa yaf'aluna labi sama kanu yaf'alun fombono iga ken debarni iga intene kamana Allah faranti man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' فبقلبي وذلك أضعف الإيمان أتي كذا فوقون تموري إذا نفوقون تموري يعني أنا إلا ديكي أنت جنا نا إلا ديك أنت سانكانيا كتكلنا غوفرنمانيا كتكلنا أنا ما إلا دانا لوكوسونا أنا كونغوما بولدراكو أما وا أنا لوكوسونا أنا كاتو كني فانكان كالنا يلا أنا مكدا إلا نيتاي كتنا فبلساني أنا كتلا كنجنا توانو كالني كنا لكن أنا كتلا كنا أنا بدأ إلى نيتلا كنا فبقلبي كن بيرنا بودا كما أنا كنا يسمعون كنير أنا بودا كما أتي وذلك أنا شنو ميجي كلامه هذا أبو الإيمان لمن أغفو فلان فكنا نعم كما ما نيار باني كنا تقولنا هذا أنت تم قولنا أنا نقولنا أنت نقولنا أني من خفني يا نعم ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون ترى كثيرا منهم أن الفقر ولا جل يهودين كوا
يتولون الذين كفروا إذا كافرين نبي سلم ويا إذا ما كان كوري سيكون كودين نبي سلم ويا يكون كان كتاب كان كونيا كون كافر كتاب كان كل فينا ها تكون كتاب كان كونيا الله فارغ ما كان كودي سوغاي خيا شوتو خاي شريان شوتو خاي كيتن شوتو كنا daga soronya bi sallem mo igan tarbane tu imam bin kharam bali kana kunya bi sallem mo ya ha يعني لبيس ما قدمت لهم أنفسهم ثم نسا يمكن أن يكون كان بكانيا نا تموت توامبلني نا كنا بيسلم ويا يعني دواء الجهل التعليم سمونتا كون شبارن من خراني دواء الجهل التعليم سمونتا كون خراني cemun de na makara angen to ko watte nyano ko ngabala mangan kara cemun ta ko ce fanen karanya nya le mu khara de khara kam bu cemun ta ko seren to ko no karanya dango ay yani inna yani bimana ana to ko mu talabul ilmi min al mahdi ila al lahd utlubu al ilma walau bishir ha to ko mu de cemun ta ko to ambala ko karambala ko safari ni karaminya na bawo fombo no iki tungara kenka lilu kaniya bawo ke to ambali nyanya bisallemwa na ko sigan ko makango ninya bisallemwa kenyan ti gatiti ki yan kan nan talla fare yawude nya ma kenko ko sigan ko ndanga tikunyan kan nan talla fare ko ka la fare makan ko ton tuwali kitabun nako yeku ka makan ko ton na karen ko kiku an kan nan la fare nga na alla ti labisa ma qaddamat anfusuhum fombono yonki ni gari kinga lidu kani jeli yani shamunto bi sallama nga an sekta Allah butu alayhim ikamala sage wa hum kunna khaliduna dumanun ya fil ajab yang ngaten nga wa fil ajabihum خالدون دنيا جهنم يمن نغيان قتل نغنا نعم ولو كانوا يؤمنون بالله والنبيين وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي أدنني كتاب كانوا كندو كيهودين كندو كتورة بمودو كإنجيل بمو كندو إذا تقولي تلايا والنبي إذا تقولي النبي نادني محمد صلى الله عليه وسلم وما أنزل إليه إذا تقولي كم كنا يكتيا جل التوراة إنجيل القرآن ما تغدوهم أولياء imani ku shamundu nana min janguyo imani ku kureci ga ko nana min janguyo ni nana bi sallemo ya walakin kathiran minhum fasiqun fo gaba yidil kitab ga goku fatiqini nyanya ibu walla nyamar kamindo Allah fare nyamar Allah ga demureya Allah ga meta na fasiqa kuna o do mu'min le mun shuwa kirani